أحكي لكم المشهد بتفصيل قليل. يعني هنا كما ذكر الخبر قام أحد الشبان بالدخول إلى ساحة الحرية في وسط حمص، وقبل اقتحامها من قوات الشبيحة والنظام، وأخذ يهتف بالجهاد يعني ضد بعض الطوائف السورية، وكان يرتدي المشلح وذو دقن يعني كبير يوحي إليك أنه من السلفية التي ربما يذكرها النظام. وهنا يقول الخبر: لأن أهل حمص أكبر من أن تنطلي عليهم هذه الخدعة فقد قاموا بإسكاته ومحاولة لجمه، وقاموا بضربه وطرده من الساحة، وإذ يسقط جواله الهاتف النقال من جيبه، ويلتقط بعض الشباب شباب الثورة ويكتشف ما بداخله من معلومات، ليتبين التالي: أن هذا الشخص ممكن تعرضوه حتى نعلق عليه إخوان في الكنترول. الصور الآن أمامكم. هذا الشخص اقتحم ساحة الحرية في وسط حمص، وأخذ يهتف بالجهاد ضد يعني طوائف معينة بعينها، وهو من الشبيحة. أيها الإخوة، لا يغركم الشكل، الديزاين، الشكل هذا الخارجي لا يغركم، إنما سترون الآن عضلاته وبعض أفعاله أمامكم يعني على الصور. هذا هو لباسهم الشبيحة. أن هذا الشخص لم يكن سوى عنصر من عناصر النظام، وبالأحرى من الشبيحة. هذا هو في لبنان الآن، هذه الصورة في لبنان، وهو ينتقل من لبنان إلى سوريا. انظروا لوحة المركبة خلفه، يعني تبين له أنه الآن في لبنان. وهذه الصور أيها الإخوة والأخوات من جواله. يعني الآن في هذا علويون: لا نهاب موتا ولا سجنا ولا نخضع إلا لذي الفقار سيف علينا. يعني هذا أيضا صور له، هذا الذي اقتحم ساحة الحرية بوسط حمص، وقاموا المتظاهرين بضربه ووقع الجوال. فهذه الصور من داخل جواله. صورة هو شبيهه اسمه مضر وهو من الشبيحة أيضا. يقال أنه، انظروا لشكله الآن، هو في السيارة مع أحد عناصر الشبيحة أيضا. هذا هو على مركبة دراجة نارية، مدفوع من قبل النظام ليبعث روح الفتنة بين. لو تعود على الصورة هذه، انظروا مع الجهاز لاسلكي رسمي، أيضا الجاكيت جاكيت يعني حقة تبع الجيش. هنا بعض أيضا الشبيحة يوحي لك بشكل أنه من. انظروا يا علي، هذه صورة علي رضي الله عنه تعالى، يعني عن الكلام. يا علي وصورة يا علي، انظروا له. هذا وشم على ذراع هذا مضر، اسمه مضر أيضا، مع الكلب البوليسي عزكم الله. الكشف عن الصور أو صور فظيعة لذلك الشخص وبعض الأشخاص على شاكلته، تأكيد أنهم سوريون وشبيحة. لاحظوا وشم صورة الرئيس بشار الأسد على يديهم، والتي على يعني الآن انظروا صورة بشار الأسد على ذراعها الأيسر، الوشوم تملأ يديه. هذا هو من كان لابس المشلح ودخل يعني هذه الساحة، الأسلحة متوفرة معهم. هذا يعني هؤلاء هم الشبيحة الذين يسبحون بحمد بشار الأسد. انظروا له، يعني هذه مقاطع من جواله، من نفس جواله، يستعرض الصور هذه من جواله. يا علي يبدو أنه من الطائفة الشيعية. هنا جميع الصور هذه مأخوذة من جواله، هو من حزب الله، من حزب الله عفوا، من حزب الله أيها الإخوة. هذه الصور أيضا خلفيته بشار الأسد، تقليعة القصات، أيضا الوشم على الرقبة. هو يصور نفسه بنفسه. لو رجعت للمخرج مخرجنا،
هنا يصور نفسه، يدل على أن هذه الصور ملتقطة أو مأخوذة من جواله. نرى اللي بعدها أيضا مع شبيه له هنا، وهنا يستعرض بمسدساته، هنا يستعرض، هنا أيضا هذه في نفس جواله أعزائي المشاهدين. يبدو أنها يأخذ جرعات من الدم دائما وتساعد. هذه أيضا انظروا له يصور نفسه بنفسه، انظروا يده الشمال يصور بها ويده اليمين مصوب على نفسه. أيضا يستعرض عضلاته الوشم تملأ جسده. إذن أعزائي المشاهدين هذا هو مضر من الشبيحة الذين تم القبض عليهم. دعوني أيها الإخوة أقول أن هذا الجوال موجود عند أحد الشخصيات في أحد الشخصيات الإسلامية، تم يعني الاتصال معه وسلم له هذا الجوال ووضع في كيس نايل، حتى البصمات ما تطبع عليه، طباعة يده فقط. وسيقدم دليل قاطع حينما تبدأ إن شاء الله يعني عمليات التحقيقات سواء عربية أو عالمية. إذن نذكر أن الجوال موجود لدى أحد الشخصيات الإسلامية المعروفة الشهيرة في حمص، وهو يعني بدون ذكر أسماء حتى لا يتعرضوا لمزيد